المستوى التشريعي خضع للتطور مو للتراكم. حضرتك بتقول انت شريعه موسى، شريعه عيسى، شريعه محمد. نعم، صار فيها تطور. هذا التطور في التشريعات هو الانتقال من المشخص الى المجرد. ايوه، ودي النقطه اللي كنت حضرتك نعطيك مثال. رب العالمين جاب لنا مثال على المشخص بالبقره. ان الله يامركم ان تذبحوا بقره. طيب بالنسبه للانسان المجرد بيقول لك تذبح فاره، يروح يذبح فاره. الانسان اللي لا يفهم الا المشخص، لونها قديش عمرها، في لها قرون او ما لها قرون، شو صفراء لونها تصور الناظرين او فقع لونها تصور الناظرين. وعم يقول لي مشان يقول لنا انه هدول شو كانوا يفكروا. مو لانه عم يعذبوا، مو لانه عذبوه ذبحوها بعدين، مو انه ما ذبحوها، بس الله اعطانا درس كبير. ده مش من باب اللجاجه يعني حضرتك بتشوف كده؟ لا ابدا. لك لان في وجهات نظر كتير بتقول ازاي ان ربنا اصدر امر وهو امر الهي فيجب ان يستجيب العباد. انا جربت تروح على قريه نائيه اهلها شيء يعني فيهم بدائيه، قلنا نذبحوا خروف، بيقول لك اذا عنده مجموعه بيقول لك انا عندي خروف في قرنين، وقرن بحلقتين، وفي عندي خروف قاصه، وفي عندي خروف بدون قص، وفي عندي يعني ما راح ياخذها انه راسا خروف، يعني بده ياخذ ديتيل، ياخذ تفصيل تماما. وهذا قالوا له رب العالمين عم يحطنا لنفهم. قالوا يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. مشخص. لا سوت اجوا على قوم عم يعبدوا اصنام قاموا راسا سووا لهم العجل وافقوا. فهو هذا المفهوم المشخص عند الانسان والنزوع الى المشخص كثير اساسي. نحن حللنا اياه المشخص في يعني حللنا اياه بالكعبه، انه عايز حاجه مشخصه. طيب اي الكعبه؟ انت تروح على الكعبه وتعمل ايديك هيك وكذا وانه توقف او شايفه. هي شغله كثير مهمه، انه اعطانا وربط فيها المجرد اللي هو الصلاه، ربطه بالمشخص اللي هو الكعبه. يعني شوف الربط اللي سوا، الصلاه تمثل قمه التجريد، مع الكعبه تمثل قمه التشخيص، ربط هي بهي. فهو كان عندهم مفهوم مشخص. بتلاحظ شريعه موسى فيها 613 بند، فيها كثير تفصيلات. التفصيلات يعني هلا بتقول تفصيلات قانونيه، بس كل حاله اعطيك قانون، بينما عندنا بالشريعه مو موجوده هذه الامور. انتقلت الشريعه المحمديه للمجرد